انا من عادتي يعني طبعا ان اواجه الوقت اللي كيكون هناك يعني النتيجه اظن بانه غير مطمئنه، وهذا يعني بعد ذهابني من الاجتماع الصحفي معكم بعد وجبه العشاء واجهت اللاعبين مباشره وطلبت منهم ان يعني كل واحد ان ينتقد نفسه، لا مجال للنقد يعني اللي كيكون بعض الاحيان كتخلق فيه يعني بعض الحزازات، واكثر من هذا ف لازم ان ننظر يعني بنظره يعني متفائله للمستقبل. واكيد لما تتكلم يعني بلغه ايجابيه، خصوصا من بعد اظن بانه تبين بانه لا زلنا يعني بالحياه ولا زلنا عندنا امل ان شاء الله للتاهل. فاظن بانه كانت خطابات كذلك اثناء الحصص التدريبيه لما تكلمت مع اللاعبين يعني الكوادر في الفريق يعني، واعطيتهم يعني خطابات حتى ممكن كذلك يؤطرون اللاعبين الشباب الذين معهم. واكثر من هذا في الحصه التدريبيه ابنا على يعني الجديه. اظن بانه ليست هي الخطابات هي اللي مهمه، ولكن الفعل والعمل اللي كيبين. واكثر من هذا ما كيكونش غير الخطاب يعني اللي كتكون غير في التواصل مع اللاعبين، ولكن في العمل لما تطلب من اللاعبين بعض المهمات يقوموا بها داخل الحصه التدريبيه وانذاك تلاحظ بان هناك انضباط، هناك جديه، هناك يعني قتاليه حتى في الحصص التدريبيه. اظن بانه اللاعبين شعروا بمسؤوليه ويعني واكدوا لي يعني بالملموس بانهم جاهزون من اجل المواجهه الصعبه، لانهم لما تشوف بين الحصه التدريبيه يعني من بدايتها الى نهايتها الكل يتفانى، الكل يعني مركز يعني بواحد التركيز عالي. هنا كتبان بان اللاعبين يعني كلهم ينتظرون المباراه الحاسمه.